الإخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله نحاولوا نكملوا على لي ديتيكتور ديالنا. وفي الفيديو السابق شرحنا لي ديتيكتور دو بروكسيميتي اندكتيف. دابا غنشرحوا ديتيكتور دو بروكسيميتي كاباسيتيف. أول حاجة غنشوفوا واحد النبذة على هذاك الديتيكتور. شنو هو هاد الديتيكتور بعدا؟ أول حاجة عندنا les détecteurs de proximité capacitifs détectant sans contact. هو كيديتيكتي sans contact physique. ماشي بحال الفاند كورس خاص حتى نتوشيه عاد يعطيني السينيال، عاد يفورني ليا مثلا السينيال. هادو لي ديتيكتور كيخدمو sans contact. La présence de tout objet, quelle que soit sa nature, est présentant globalement les mêmes avantages que les détecteurs inductifs, hormis que leur distance de détection est plus faible. هنا غنجيو la distance de détection. في inductif قلنا كتكون من 1 ملم jusqu'à 60 mm. Ok. Ils sont donc plus délicats à mettre mais en œuvre en conséquence, elles seront utilisées essentiellement pour détecter les matériaux que ne détectent pas les détecteurs inductifs. هنا كنخدموه في لي زابليكاسيون اللي ما يقدرش عندنا ديتيكتور اندكتيف يديتيكتيهم ليا. انا عندي حديد اولا مثلا عندي خشب هذاك الكابتور اندكتيف ما يديتيليش الخشب واخا يدوز. اذا هنا شنو خاصني؟ كنجيو واحد السوليسيون الثانيه هي كنجيبو اون كابتور دو بروكسيميتي كاباسيتيف كيديتيكتي تو لي ميتال سون كونتاكت فيزيك. عقلوا عليه هاد القضيه. هنا غنشوفو لي دومين d'utilisation. Les plus significatifs sont l'agroalimentaire. هنا كنخدمو بزاف في السيكتور اغرو داكشي ديال الماكله، في الوزين ديال طانون ديسير كاشير اي حاجه فيه كنخدمو بهاد لي كابطو كنحتاجوه. لا شيمي، لا ترانسفورماسيون دي ماتيير بلاستيك كنحتاجوه في لي زوزين ديال البلاستيك بزاف تا هما، وفي الخشب تا هما. هنا هاد الكابتور كاباسيتي عنده واحد لافونتاج زوين انه كيديتيكتي ليا تو لي ميطون، حديد، بلاستيك، خشب، دجاج، اي حاجه كيديتيكتيها دازت من قدامو كيديتيكتيها. غنشوفو هنا ان ديتيكتور دو بروكسيميتي كاباسيتيف comporte au niveau de sa face sensible un oscillateur. Cet oscillateur crée l'avant de détecteur à un champ électrostatique alternatif lorsqu'un objet de primitivité relative supérieure à 2 travers ce champ électrostatique. Le couplage capacitif est modifié et le détecteur de le détecter. هنا اون فوا كيدوز لنا واحد لوبجي، ما نهضروش على لي كونستيتيون في الانتيريور ديال الكابتور. حنا بغينا الكابتور كيفاش كيخدم، ما بغيناش نصنعو كابتور، حنا بغينا كيفاش كيخدم. هادشي اللي كيهمنا كوم تكنيسيان. خاصك تعرف الكابتور كيفاش كيخدم. ما نطلبوش منك انك تشوف البياس اللي داخل فيه كيفاش كيفورني لنا السينيال وكيفاش كيتحول. هنا ما كنطلبوش منك هادشي. كتجي عندنا ماشين انت خاصك تكون عارف لي تيب ديال لي كابتور و كومون سا فونكسيوني. اوكي. السيمبول ديال ديتيكتور كاباسيتيف كيكون فحال هكا، وكيكون فيه واحد الكوندونساتور هنايا، الرمز ديال كوندونساتور كاباسيتيف راه جايه من لي كوندونساتور. دونك عندنا واحد لابليكاسيون ها هي غنجربوها. دونك عندنا نيفو، عندنا واحد البوتيك تمرنا النيفو. دونك اون فوا كيوصل النيفو الفوق كيديتيكتي ليا.
وغنشوف واحد التمرين براتيك حتى هو، نشوف واحد الفيديو تطبيقي. دونك عندنا واحد الفيديو ها هو. Apprentissage simple des points de commutation, par exemple pour contrôler le niveau dans des cuves. Grâce à un réglage vide, le détecteur de type KI supprime l'environnement de montage et une nouvelle opération Teach est effectuée. دونك هنا كيريقل الديتيكتور ديالنا. دونك هو خاوي. اون فوا غادي نعمروه. دونك مزيان. FEM, par bouton poussoir, permet une suppression plus facile des résidus. Il est possible d'effectuer un réglage plein supplémentaire. Nous voyons que grâce au réglage électronique, le détecteur a supprimé les résidus du jus d'orange et se désactive. Le nouveau concept d'apprentissage est également disponible en version KG et KQ. داروا هنايا هاد لابليكاسيون في لابرونتيساج. بغيت ندير لابرونتيساج ديال هاد الكابتور هذا. بغيت في الاول عندي واحد مثلا واحد البوتي خاوي ياك، كنقري ليه كنقول له هذا راه خاوي. من بعد كنجي كنعمر هذاك النيفو اللي بغيت، هو كيديتيكتيه. عاوتاني كيبقاو يدوزو لي بوتي خاويين، كيوقف كيدوز مثلا واحد الكونفايور كيوقف كيتشارجا. كتجي واحد البوتي كتشارجي لينا، يعني كتشارجي بالحليب ولا بالعصير ولا في المكان. اون فوا كيوصل لذاك النيفو كيخرج لي السينيال، كيقطع ليا هذاك السينيال. شوف انا فين كنخدم به باش يقطع ليا هذيك الماتيير، ما تبقاش تتعمر ليا هذاك البوتي. دونك الاخوان هادشي اللي كاينه. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا. Vous trouverez plus d'informations sur نهضروا على اوتر تيب ديال لي كابتور notre site web. IFM Electronic.